Mr. Scary on the mic, feat MC Nawar, 2013, rap-iraq.com. Come on, yeah. عيونك سهرتني الليالي، ليش تعذبني يا غالي؟ خلينا نخلص هالدراسة، عود اقول لك اني غالي. عيونك سهرتني الليالي، ليش تعذبني يا غالي؟ خلينا نخلص هالدراسة، وعود اقول لك اني غالي. 7 سنين سقوط، نجاحي ثاني من السادس، والفضل كله يعود من طالب عمره ما راسب. يا اخي صدمة صارت العالم، شلون اني نجحت؟ قضيها طوبة بليارد وغيرها ابد افلاحت. المهم غلس يا عيني للجامعة، انا وصلت دخلت انا كليه، ولاحظت انواع البشر، منهم اللي شكله خبل ومنهم اللي متحسر. قلت خل اشوف العالم ايش فيها يمها مقلوبة، ترى من حالي الشباب البنية عندهم معجوبه. قلت خل اطور من نفسي وابطل هالسوالف، واتجه انا ال group، والله بدخلي انا حالف. بعد 5 شهور دوام لزقتني فد وحده عوبه، الوجه كنه چوب يا عالم خلصوني توبه. المهم قول خلصت ولقيت حتى الطاقة، جمال وطول وشكل، اي هاي البنية الصاكه. بس الحلو ما يكتمل، طلعت تدور زواج، شلف عندي الوضع وانقلب عندي المزاج. عيونك سهرتني الليالي، ليش تعذبني يا غالي؟ خلينا نخلص هالدراسة، عود اقول لك اني غالي. عيونك سهرتني الليالي، ليش تعذبني يا غالي؟ خلينا نخلص هالدراسة.